انت كمان هم وراح عن قلبك بيني وبينك. كيف يعني؟ بتقعد تتبلبش بموتور كهرباء ومازوت وصيانة وما بعرف شو مية وعلى بنزين وعلى ساعتين. خلص خذ اشتراك من عند هيدا اللي حدنا هون. شو خلص؟ وانحلت هيك يعني خلص؟ هذا هو الحل؟ في احسن منه؟ وليه انا ناطرك انت وياه تعطوني الحل هلا ولا تنتبهوا لي على شغلكم، كل واحد يشوف شغله. ما انتبهنا كنا نايمين. شركة جديدة. كنت انا صار لي فترة بلا شغل. وكنت شو عم بعمل؟ كنت نام 22 ساعة من اصل 24. يخزي العين عنك. بس 22 ساعة؟ وبالساعتين الباقيين شو كنت تعمل؟ كنت اخذ فيهم غطا. كماشة مظلوم يا سعادة الباشا. انا.